وصلتني غير اللي ما وصلني. وكان من صفاته أنه لما تلقى العلم من التابعين عرف عظمة الصحابة الكرام، فكان يوصي بالصحابة وبالسنة وبتوقيرهم وإجلالهم. يروي عنه الإمام الذهبي، والإمام الذهبي من أعظم العلماء، يقول كان يقول ويوصي الناس في المجالس والمساجد والتجمعات: عليكم بآثار السلف، وإن رفضكم الناس إياكم وأقوال الرجال. كان حريص جدا على أن أي واحد يتكلم بكلمة يجيب عليها دليل، يجيب عليها حديث. يقول: وإياكم وأقوال الرجال وإن زخرفوه وإن حسنوه. وكان الإمام ابن الجوزي، الإمام العظيم، سأحدثكم يوم من الأيام إن شاء الله عنه، يقول الإمام ابن الجوزي: كان الإمام الأوزاعي دوما ما يقول مادحا أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم: العلم ما جاء عن أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، وما لم يجع عنهم فليس بعلم. هم المصابيح، هم المصباح المنير والنور المستطير. فكان عنده حرص شديد أنه إذن خلونا نفهم شخصيته. هو الآن هو قريب جدا من عهد الصحابة، فكان دائما يحدثهم بهذا المعنى، فيقول لهم: احرصوا على أن تأخذوا العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. ونقل ابن كثير وغيره أنه طالما كان يوصي بالسنة والالتزام بها، ويقول: اصبر على السنة، وقف حيث يقف القوم، وقل ما قالوا، وكف عما كفوا. إذن هو منهج ما نسميه منهج النقل، منهج النقل، أن كل شيء لابد له دليل وحديث، ليس منهج العقل. إذن عندنا منهجين أساسيين سنجدهما باستمرار: المنهج الذي يعتمد على التحليل والرأي، وفي منهج آخر هو منهج الالتزام والاتباع، وهو منهج الإمام الأوزاعي. نلاحظ أيضا من أسرار العظمة ومن أسرار الإبداع أن الإنسان يضع له منهجا ويلتزم به ويحاول أن يصل إلى أعلى درجات هذا المنهج. الإمام أبو حنيفة كان من سادة الرأي، التحليل العقلي. أما الإمام الأوزاعي فمن سادة النقل والرواية والحديث والتثبت وأقوال الصحابة، وكان يجمع منها أقوال كثيرة جدا. حدثتكم لما يفتي كان لازم يأتي بدليل: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال الصحابي فلان، ما يفتي من رأيه. أضيفوا إلى هذا ما استطاع أن يصل إليه من عبادة ومن تبتل ومن خشوع كاد ينافس به صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا المعنى، معنى التوازن، هو من المعاني التي أشرت إليها في المقدمات في الحلقة الأولى. نجد كل الشخصيات العظيمة، صحيح هي برزت في مجال معين ووصلت إلى القمة فيه، لكنها دائما عندها توازن. يعني في بعض الناس عندهم علم علم علم، لكن في العبادة ليس لهم وزن، أو في الأخلاق ليس لهم شأن. جزء من العظمة، جزء من سيرة هؤلاء المبدعين كما سنراها متتالية، هذا التوازن، فيه تمكن من جانب معين، لكن فيه اهتمام بالعقل، فيه اهتمام بالروح، فيه اهتمام بالعاطفة، فيه اهتمام بالجسد. هذا التوازن كان واضحا جدا بينهم. فالإمام الأوزاعي رغم أن شهرته كانت في العلم، إلا أنه وصل إلى أعلى درجات العبادة، وحدثكم عنها بعد الفاصل إن شاء الله. ورحلتم يا أيها العظماء. أهلا بكم مرة أخرى مع برنامجنا المبدعون، وحلقتنا عن الإمام الجليل الذي للأسف كثير من الشباب لا يعرفونه، وهو الإمام الأوزاعي. يعني متأكد طبعا شباب لبنان يعرفون الأوزاعي، إن شاء الله يكونوا يعرفوه، لأنه من لبنان العظيمة وإمام جليل ومرجع من مراجع العلم، ليس فقط للبنان وإنما للأمة كلها. حدثتكم عن درجة علمه وما وصل إليه، وكيف يعني تحدث عنه العلماء في علمه. ثم قلت أنه من جوانب العظمة أن الإنسان يكون عنده توازن، فهو لم يكتفي بالعلم، وإنما وصل إلى درجة عظيمة في العبادة. يقولون: لقد جمع الأوزاعي رحمه الله تعالى في عبادته لربه بين شتى أنواع العبادة وصنوفها. كان عنده إخلاص، كان عنده شفافية، كان عنده نصح للمسلمين، كان يبذل وقت ومال وجسد، وكان عنده رقة في القلب،
وكان أيضا دفق في العين كما يقولون، يعني كان سريع البكاء، بل كان معطاء في كل سلوكه رحمه الله تعالى، حتى صارت حياته كلها يقولون عبودية خالصة، امتثالا لقوله تعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. يقول ابن عساكر الإمام المؤرخ العظيم: كان الأوزاعي رحمه الله تعالى كثير العبادة، حسن الصلاة، ورعا ناسكا، طويل الصمت. ويقول عنه ابن عجلان: لم أرى أحدا أنصح للمسلمين من الأوزاعي. شوفوا، في ناس عندهم علم لكن مع العلم في جفاف وفي شدة وفي غلظة، أما الأوزاعي يا ريت يقتدي به بعض علماء المسلمين اليوم اللي عندهم هذه الجفاء وهذه الشدة. كان رحيما جدا. يقول عنه: ما رؤي الأوزاعي ضاحكا مقهقها قاط. ويقول ابن كثير: كان يعظ الناس فلا يبقى أحد في مجلسه إلا بكى بعينه أو بقلبه. يقولون أصحابه: ما رأيناه يبكي في مجلسه، كان حريص على الإخلاص، فكان يمسك بكاءه، ما كان يبكي في مجلسه، لكنه إذا خلا بكى حتى يرحم، يعني من شدة كأنه ميت لميت، يعني كما يقولون. يقول يحيى بن معين إمام الجرح والتعديل، من أعظم العلماء الجرح والتعديل، يعني يقول هذا ثقة هذا ضعيف. يقول العلماء أربعة، يعني هو الآن يشير إلى أعلى درجات العلم: الثوري وأبو حنيفة ومالك والأوزاعي. ويقول الوليد بن مسلم: كان الأوزاعي إذا صلى الصبح جلس يذكر الله تعالى حتى تطلع الشمس، وكان يؤثر ذلك عن السلف، كان الصحابة يفعلون ذلك. يقول: ثم يقومون فيتذاكرون في الفقه والحديث، يعني ذكر ودعاء وكذا إلى الشروق، بعدين يبدأ العلم. ويقول ابن عساكر: كان الأوزاعي يقول: من أطال القيام في صلاة الليل هون الله عليه طول القيام يوم القيامة. هو أخذ ذلك من قوله تعالى: ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا إن هؤلاء يحبون العاجل الحياة الدنيا ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. يقول الوليد بن مسلم: ما رأيت أحدا أشد اجتهادا من الأوزاعي في العبادة. إذن هو ليس إمام فقط في العلم وإنما أيضا في العبادة. يقول: كان من شدة الخشوع كأنه أعمى. تروي هذه القصة، يقول: دخلت امرأة على أم الأوزاعي، فرأت على الحصير الذي يصلي عليه رأته مبلولا، فقالت: لعل صبيا أجلكم الله بال هنا. فقالت: لا، هذه دموع الشيخ من بكائه في سجوده البارحة. تخيلوا هكذا يصبح، تقول عنه: هكذا يصبح كل يوم، أمة تشفق عليه من شدة بكائه. يقول الإمام ابن كثير: كان الأوزاعي بالإضافة إلى العبادة من أكرم الناس وأسخاهم، وكان له أكثر من